السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ وحشتوني. مين فينا ما بيحبش الفراخ المشوية وجمال الفراخ المشوية؟ واول ما بنشم ريحتها كده في البيت يا سلام، بنحس فعلا ان في ابداعات هتطلع من المطبخ. علشان كده النهاردة انا قررت اعمل معاكم الفراخ المشوية بسر تتبيلة المحلات، يعني زي اللي بنشتريها من بره كده ويمكن احسن شوية. وهنعمل معاها كمان الرز البسمتي الاصفر اللي بيتقدم معاها في المحلات. بجد الطريقة سهلة وبسيطة جدا جدا. لو حبيتي تشتري صينية زي دي من أي محل هتكلفك مبلغ محترم، إنما انت هتعمليها في البيت بطريقة سهلة وبسيطة وكمان اقتصادية. أتمنى لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس علشان يجيلكم كل جديد، ويا ريت تشيروا الفيديو لأكبر عدد من الناس. تعالوا بينا يلا نشوف هنعمل ايه. يلا بينا، يلا بينا. اول حاجة انا معايا هنا فرخة طبعا مغسولة كويس جدا جدا، وغسلنا الفراخ مع بعض كذا مرة قبل كده، وطبعا منقوعة في مية وملح وليمون وسكر وجنزبيل وكل الحاجات اللي انتوا عارفينها دي. وبعد كده شطفتها كويس وابتديت بقى اجهزها للشوي. انا بفتح الفرخه بتاعتي من ورا من عند الظهر زي ما انتوا شايفين كده، بس اول حاجه بعملها ان انا بقطع السلسله بتاعه الظهر. يعني هي ما بيبقاش شكلها حلو قوي في التسويه، وانا عايزه الفرخه بتاعتي تبقى مفروده كده ويبقى شكلها حلو. اهم حاجه وانت بتقطعي السلسله بتاعه الظهر خلي بالك كويس جدا من ايديكي، ولازم تكون السكينه بتاعتك حاميه، ولو عندك مقص من اللي هو بتاع الفراخ او السمك تقدري تستخدميه بيبقى اسهل من السكينه. وخلعنا سلسله الظهر دي وحطيناها على جنب، طبعا انا مش هرميها، دي ممكن تستخدم في اي حاجه تانية. وهنبتدي بقى نقطع الزوايد اللي موجوده في الفرخه كده من تحت لان ما بيبقاش اي لازمه، هي عباره عن دهون. وهاخد الفرخة بتاعتي بقى الجميلة دي اللي احنا فتحناها وهنزل بيها في مية نضيفة تاني، طبعا لازم اغسلها غسلة بقى حلوة من جوه. بيبقى فيه ساعات ترسبات دم جوه كده، ما بين الجلد واللحمة، فتح كده وانضف كويس علشان الفرخة بتاعتي ما يبقاش فيها اي دم او اي زفارة. وبعد كده بطلعها من المية النضيفة اللي انا غسلتها فيها وبسيبها تتصفى، ويكاد يعني يكون ان انا لو قدرت انشفها بنشفها. هبتدي بقى دلوقتي اجهز التتبيله اللي هي عباره عن معلقه كبيره من البصل البودر، معلقه كبيره من الثوم البودر، معلقه كبيره من الكزبره الجافه، معلقه صغيره من بهارات الفراخ، ومعلقه صغيره من القرفه، معلقه صغيره من البابريكا، ومعلقه صغيره من الكركم. وهحط كمان معلقه صغيره من الملح، معلقه كبيره من صلصه الطماطم. وهقلبهم كده مع بعض كويس، وهحط لهم كمان عصرة ليمونة ونص كوباية زيت. انا ان شاء الله هسيب لكم كل المقادير دي في صندوق الوصف. بس عايزه اقول لكم ان التتبيله كانت ريحتها تحفه، يعني من غير ما تعملي اي حاجه كده لسه، ولا شوينا فراخ ولا عملنا اي حاجه، التتبيله كانت ريحتها فظيعه. وخفتها كده بشويه ميه علشان انا عايزه الفرخه لما تتحط جواها تغرق جوه التتبيله. وفضيت التتبيله بتاعتي كده في طبق، وهبتدي بقى اتبل الفرخه بتاعتي. هعمل ايه؟ هاخد بقى شويه تتبيله كده من اللي في الطبق، وادعك كده الفرخه بقى دعكه ايه، دعكه محترمه. عايزه التتبيله دي توصل لكل حته في الفرخه. ورحت قلبها الناحيه التانية كمان، وابتديت ادعكها وادخل كده التتبيله ما بين الجلد واللحم، حاجه كده لازم. عايزه التتبيله بتاعتي دي توصل لكل حته علشان عايزه الفرخه بتاعتي يبقى طعمها ما حصلش. هلفها زي ما انتوا شايفين كده وادخلها التلاجة مش اقل من ساعتين، ويا سلام بقى لو سبتيها يوم كامل. انا تقريبا سبتها حوالي 3 ساعات، ابتدي بقى دلوقتي اقص من عليها الاسترتش او البلاستيك الغذائي علشان ابتدي اجهزها للشوي. وجبت الشبكة الحلوة دي، وعلى فكرة الشبكة دي لو مش متوفرة عندك تقدري تحطيها على الشبكة بتاعة الفرن على طول. بس اهم حاجة لازم تحطي تحتها صينية تحطي فيها مية، لازم صينية المية دي لانها من ضمن الحاجات اللي بتساعد ان الفرخة بتاعتك تفضل طرية وحلوة. وبجيب كده خليط من اللي كان مع الفرخة في الطبق بدهن بيه كده الفرخة. وبعدين بقى بصراحة حسيت ان انا مش مقتنعة، التتبيلة ريحتها تحفة يا جماعة، ما ينفعش تستغني عنها، استحالة تقدري تستغني عنها. رحت حطاها كده فوق الفرخة. ليه بقى؟ علشان لما احط معاها المية السخنة دي وادخلها الفرن، كل ما المية دي هتغلي هتطلع ريحة على الفرخة. اولا هتخلي الفرخة بتاعتي طرية وجوسي كده وجميلة، وكمان ريحة التتبيلة هتوصل لكل حتة في الفرخة بتاعتي.
طبعا انا كنت مشغله الفرن تقريبا كده من حوالي ربع ساعه على اعلى درجه حراره. هدخلها الاول على اعلى درجه حراره لمده نص ساعه، وبعد كده هخليها على نار متوسطه. هي تقريبا بتاخد من ساعه ونص لساعتين الا ربع، وهسيبها واروح بقى اجهز الرز بتاعي اللي انا هعمله. الرز ده عباره عن ايه؟ عباره عن معلقتين من الزيت معاهم معلقه من السمنه. اول ما يسخنوا معايا هنزل عليهم بعودين قرفه، وهنزل عليهم بثلاث فصوص حبهان، واحدتين ليمون لومي، معلقه كركم، معلقه كاري. الكاري معلقه صغيره، انما الكركم هو اللي معلقه كبيره. ومعايا هنا نص كيلو من الرز البسمتي المغسول كويس جدا جدا جدا. تفضلي تغسلي فيه لحد ما تلاقي الميه بتاعتك بيضه، يعني نازله كده صافيه، ما فيهاش بقى لون ابيض خالص، لونها صافي كده. وحطيت معلقه ونص صغيرين من الملح، وحطيت الميه. وطبعا احنا عارفين ان كوبايه الرز البسمتي بتاخد كوبايه ونص من الميه. وهسيبها على نار عاليه لحد ما يشرب ميته. اول ما يشرب ميته ههدي عليه النار وهسيبه لحد ما يستوي. هو هياخد تقريبا ربع ساعة كمان. وهرجع للفرخة بتاعتي بعد نص ساعة، بعد ما هديت عليها النار بقى شوية. هبتدي ادهنها كل نص ساعة، هبص عليها وادهنها. يعني انا كنت طبعا سايبة شوية خليط او شوية دريسنج بره كده، كل شوية تدهني بيهم ايه الفرخة بتاعتك علشان تفضل طرية. وكمان تاخدي اقصى طعم من الخليط ده، لان هو فعلا بجد طعمه رهيب. على فكرة هم بيعملوا كده في المحلات. هي اخدت معايا تقريبا ساعتين الا ربع في الفرن، لان ما شاء الله الفرخة بتاعتي كانت كبيرة شوية. بس بصوا بقى الجمال، بصوا بقى الجمال والحلاوة، يعني بجد يعني لا لا حاجة تحفة، يعني حاجة تحفة بجد. والرز بقى كان مفلفل. بس تعالى اوريكم بقى الفراخ بعد ما استوت. بصوا بقى، معلش بقى ولا سكينة ولا شوكة، هي الفراخ ما بتتقطعش الا كده. بصوا بقى الجمال يا جماعة، بصوا التسوية والريحة، مش عايزة اقول لكم ريحتها قد ايه كانت جميلة، تحفة. هقول لكم كمان بصوا بقى الرز، بصوا الرز مفلفل ازاي، بجد الحباية بحبتها، يعني حاجة كده في منتهى الجمال. وحمرت شوية بطاطس كده، انا ما حبيتش اجيب بطاطس جاهزة ولا حاجة، لا انا قلت برضه يبقى بيتي، يبقى بيتي ببيتي بقى، يبقى نحمر شوية بطاطس حلوين كده في البيت. اتمنى يكون الفيديو بتاعي عجبكم. ما تنسوش الاشتراك وما تنسوش اللايك، واهم من ده كله ما تنسونيش بالدعاء. السلام عليكم.